Alors نبداو بدا الثلاجة ديال Kenwood side by side اللي كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي deux portes، pardon، كتجي هاد la partie ثلاجه وهاد la partie congélateur. الا شفتوا معنا ال référence UK، United Kingdom، donc معايير خاصة، هذه معايير ديال الانجليز، ديال بريطانيا. لا شوفوا معنا، كتجي بهاد les deux tiroirs تحت، تجي عاوتاني بهاد les deux tiroirs في la partie congélateur. ال capacité ديال الثلاجة هادي كتفوق 450 لتر وراه 100% no frost، بخار، يعني ما كدير لا ثلج لا والو. بالنسبة للنعت ديال محل التجهيزات المنزلية البريطانية British Equipment، فالناس اللي جايين من جهة ديال la gare غادي تجيو على طول الطريق اللي كتجي من la gare حتى الكوسموس. كيف كتشوفوا كدوزو على دوار العسكر وكتكملوا طواله حتى كتوصلوا ال rond-point ديال كوسموس، كدوروا معاه على اليسار وكتكملوا نيشان على طول هذا الشارع اللي هو شارع العيون حتى كتوصلوا فران تراب. كتمشيو طواله، اول دوره على يديكم اليمين كدوروا معاها وكتمشيو بضع امتار وكتلقاو المحل ديال التجهيزات المنزلية البريطانيه. فمرحبا بكم.